السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم بغيت نقدم معكم واحد المشروب او عصير ديال الحامض، كما كنقولوا ليه عندنا في المغرب الحامض، وفي البلدان الثانيه كيقولوا له الليمون. غادي نحتاجوا الايطرو ديال الماء، لتر من الماء اللي يكون بارد. ديجا انا درته في الثلاجه حتى برد مزيان. شي وريقات ديال النعناع، داك النعناع اللي ما كيكونش فيه معطر، اللي كيكون النعناع عادي. حامضه وحده تكون شويه كبيره، دابا كما كتعرفوا الموسم ديال الحامض مزيان. وغادي نحتاجوا الكميه ديال السكر على حسب الرغبه. هادو هما المكونات اللي عندنا. كما كتعرفوا البنات، هاد العصير السحري ديال الليمون والنعناع فريمون عنده فوائد كبيره وسحريه على الجسم ديال الانسان. وهو كيتميز بانه واقي كبير من الامراض، وكيعطي واحد النسبه ديال المناعه كبيره للجسم ديالنا، كيحميها بزاف د الحوايج. وان شاء الله انا هذا هو العصير المعتمد عندي، خصوصا دابا حنا مقبلين ان شاء الله باذن الله على شهر رمضان وعلى الصيف. فهاد العصير ما خصوش يخطى الانسان، يكون عنده ديما، ويحاول يبعد على المشروبات الغازية ويعوضها بهذا النوع من العصائر. المهم خليكم معايا، حنا غادي نبداو في طريقة التحضير. هو سهل بزاف بزاف، هانتوما غادي تشوفوا معايا. هانتوما البنات غادي ناخذ هذيك الحامضة ديالنا وغادي نحكوها في هاد الحكاكه اللي كيكون الراس ديالها غليظ. وحاولوا ما تحكوش مع هذاك القشره البيضاء، لان ديك القشره البيضاء كتعطي واحد المذاق ديال مر العصير ديالنا. حاولوا تحكوا غير القشره الصفراء فقط. هانتوما بحال هكا. دابا من بعد ما حكينا القشره ديك الصفرة ديالنا، درناها في الكاس اللي غادي نخلطوه ونصوبوا فيه العصير ديالنا. دابا غادي نحاولوا نحيدوا ديك القشره البيضاء اللي بقات، ونضيفوا عليه داك اللب ديال الحامضه اللي كيكون لداخل. خليكم معايا. هانتوما غتحاولوا تحيدوا هاد البيض ديال الحامضه ديالنا، تخلصوا منه كامل، لان هذا الا بقى في الحامض ديالنا ودرناه في العصير راه كيعطي واحد المذاق خايب حار للعصير ديالنا. وإلا تخلصنا منه راه العصير ديالنا يقدر يبقى في الثلاجه حتى ل 3 ايام، ما كيبقاش شي مشكل. باغ كونطخ الا خلينا هاد الجلفه البيضاء هذه، راه غادي يولي عندكم العصير مر وغادي تقدروا تشربوه. جربوا البنات، هاد العصير كيجي كيحمق بزاف بزاف، كيجي غزال. البنات هذا الحامض ديالنا من بعد ما قطعناه حتى هو دزناه على ديك القشره ديالو. دابا غادي نضيفوا هاد الوريقات ديال النعناع. الوريقات ديال النعناع على حسب الكميه، غير ما تكثروش بزاف باش ما يجيش حار. غادي نضيفوهم حتى هما مع هاد الحامض ديالنا. غادي ناخذوا واحد شويه ديال الماء من داك الماء اللي داك الايطرو اللي بغينا نديرو في الحامض، غادي نزيدوا واحد شويه عليه بحال هكا صافي. وغادي نطحنوه دابا في الطحانه ديالنا ونتلاقاو من بعد. البنات دابا من بعد ما طحنا العصير ديالنا، ها هو كما كتشوفوا هنا. دابا غادي ناخذوا داك الماء ديالنا، غادي نديروه هنايا. ناخذوا شي جبانيه كبيره بحال هكا، غادي نديروا داك الماء صافي. وغادي نحاولوا ناخذوا هذاك العصير ديالنا اللي طحنا وغادي نصفيوه. غادي نديروا في الصفايه ديالنا ونصفيوه مزيان فوق هذا الماء. دابا من بعد ما درنا داك الماء ديالنا، غادي ناخذوا داك العصير ديالنا وغادي نديروه في شي شبيكه وغادي نبداو نصفيوه فوق منه بحال هكا. هانتوما كتشوفوا اللون ديالو اخضر، كيعطي اللون ديال النعناع اللي درنا. غادي نصفيوه مزيان بحال هكا. حاولوا تكون شي شبكه اللي غتصفيو فيها يكونوا دوك العوينات ديالو يكونوا رقاقين،
باش كيبقى عندكم غير السائل فقط. هانتوما من بعد ما صفينا العصير ديالنا زدنا على داك الماء. دابا غادي ناخذ ديك كميه السكر اللي عندنا، ها هي غادي نديروها كامله. وانتم السكر البنات على حسب الرغبه ديالكم، شحال ما بغيتو. صافي انا من بعد كنحركو مزيان. بحال هكا صافي، وكتقدموه بالصحه والراحه.